بسم الله الرحمن الرحيم. ازاي نقدر نغير اللغة في جوجل بلس؟ نخش على حسابنا، طبعا لو هو عربي هتلاقي اللغة وأدوات الإدخال، تتك عليها وعندك أدي اللغة مصر، نغير من العلامة دي، ننزل على إنجليش وغيرناها إنجليش. طبعا انا مش عاوزها انجليش، هرجعها تاني لعربي. بنزل لتحت العربي تحت، اتك على كلمة العربية واوكي، بترجع للغة العربية. شكرا.